صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي وموللي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي، والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي ويل لي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل، شممتها بآن في أسكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن دن لي، والطبل طب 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 لي، طب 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 لي، والسقف سق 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 لي، والرقص قد طاب إلي، شوى شوى وشايشي على ورقص فرجلي، وغرد القمر يصيح ماللا في ماللي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغضدا للذيل، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطع زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.